السلام عليكم. في هذه الحصة إن شاء الله غنحاول نبداو تمرين حول مجموعة النقط، تتم في مجموعة النقط. دابا غنعطيكم أنا سؤال، قلت لك حدد مجموعة النقط بحيث زد زائد زد بار تساوي المعيار تاع زد. هذا هو السؤال اللي عطيتك دابا. اش غدير في هاد التيبو مزيان؟ غنضع زد تساوي اكس زائد ايكغيك، حقاش ملي يكون عندكم زد وزد بار كديروا هاد. إذا زد بار يساوي إكس ناقص إيكغيك، ومنه معيار تاع زد يساوي إكس أو كاري زائد إيكغيك أو كاري. هادي باينة عارفينها. متفقين؟ سمحوا لي، هادي هو المعيار تاع زد. شحال غيولي يساوي المعيار تاع زد؟ هو الجذر تاع إكس أو كاري زائد إيكغيك أو كاري. جذر فيك جذر. متفقين؟ وبالتالي غترقم هادي واحد اش غتكافئ لينا؟ شنو هي زد؟ إكس زائد إيكغيك زائد إكس ناقص إيكغيك تتساوي جذر إكس أو كاري زائد إيكغيك أو كاري. هاي عوض زد بزد بار المعيار. إيكغيك غتختزل إيكغيك غتبقى إكس زائد إكس اللي هي 2 إكس. هاي إكس زائد إكس اش تتساوي؟ جذر إكس أو كاري زائد إيكغيك أو كاري. هاي متفقين؟ عرفوا أو كاري باش تخلصو من الجذر غتولي 2 إكس 4 إكس غترفع هادي أو كاري هي 2 إكس الكل أو كاري كيساوي جذر مربع إكس أو كاري زائد إيكغيك أو كاري أو كاري. رفعنا دابا الأطراف أو كاري، هادي هي 4 إكس أو كاري. اش تساوي أو كاري؟ اش غيحيد لك؟ الجذر اش تبقى؟ إكس أو كاري زائد إيكغيك أو كاري. واش متفقين ولا لا؟ متفقين لحد دابا في هادي ولا لا؟ غنزيدو إيكغيك أو كاري اش كتساوي؟ 4 إكس أو كاري ناقص إكس أو كاري، يعني إيكغيك أو كاري تساوي 3 إكس أو كاري. متفقين؟ ركزوا معايا، يعني إيكغيك شحال غتساوي؟ يعني إيكغيك غتساوي جذر مربع 3 إكس أو كاري بطبيعة الحال، أو إيكغيك كتساوي ناقص جذر مربع 3 إكس أو كاري. متفقين؟ ركزوا معايا، أنا ركزوا معايا بغي نقول لكم الشرط اللي ندير لكم. إيكغيك شحال غتساوي دابا؟ يعني جذر مربع 3 في جذر مربع إكس أو كاري، أو إيكغيك شحال غتساوي؟ ناقص جذر مربع 3 في جذر مربع إكس أو كاري. ما درت حتى والو. شنو درت؟ هادي فرقتها. نتوما كتعرفوا جذر مربع إكس أو كاري هو القيمة المطلقة تاع إكس. إيكغيك غيولي يساوي جذر مربع إيكغيك، يعني غيولي يساوي هو جذر مربع 3 في القيمة المطلقة تاع إكس، أو إيكغيك غيولي يساوي ناقص جذر مربع 3 في القيمة المطلقة تاع إكس. هذا هو متفقين. دابا إكس تقدر تكون بوزيتيف تقدر تكون نيجاتيف. دابا ركزوا معايا، دابا إلا كانت إكس كبر من زيرو علاش تولي إيكغيك؟ غتولي جذر مربع 3 إكس، يعني تولي القيمة المطلقة تاع إكس كتساوي إكس، يعني إيكغيك غتولي كتساوي جذر مربع 3 إكس، أو إيكغيك غتولي تساوي ناقص جذر مربع 3 إكس. متفقين؟ ولا كانت إكس سالبة، يعني القيمة المطلقة تاع إكس غتساوي ناقص إكس. متفقين؟ يعني اش تولي إيكغيك؟ غتولي كتساوي جذر مربع 3 في ناقص إكس، أو إيكغيك كتساوي ناقص جذر مربع 3 في ناقص إكس. واش دابا متفقين ولا لا؟ شوف درت، شوف دابا إكس إلا كانت نيجاتيف القيمة المطلقة تاع إكس غتكون كتساوي ناقص إكس، كلشي عارفة. كي دير القيمة المطلقة تاع إكس عوضتها بناقص إكس. هذه الحالة الثانية. الحالة الأولى هاي، سمحوا لي، الحالة الأولى هاي، الحالة الأولى نقطرها لكم. الحالة الثانية غنكتبها لكم، يعني إيكغيك غتولي تساوي إما جذر مربع 3 ناقص إكس، أو إيكغيك غتولي تساوي ناقص جذر مربع 3 في ناقص إكس. يعني إيكغيك اش تولي تساوي؟ ناقص جذر مربع 3 إكس، أو إيكغيك غتولي تساوي جذر مربع 3 إكس، حقاش ناقص في ناقص هي زائد. شوف
بدا تحدب والو متفقين. متفقين نحدب في هادي ولا لا؟ ولاحظوا معايا هاد النتيجة اللي وصلنا لها في النهاية في حالة اكس نيجاتيف واش ماشي هي نفس النتيجة في حالة اكس بوزيتيف ولا لا؟ واش ماشي هي نفسها ولا لا؟ واش ماشي هي نفسها ولا لا؟ واش دابا ماشي هي نفسها ولا لا؟ هي نفسها. الو غناخدو وحدة فيهم وحدة فيهم. غناخدو اما هادي ولا هادي. غناخدو اما هادي ولا هادي. متفقين. تاخد وحدة فيهم اش غتقول؟ غتقول يعني ان إيكغيك غيعطيك جذر مربع 3 إكس أو إيكغيك غيولي يساوي ناقص جذر مربع 3 إكس. هو الشرط خاصو دير فواحد الشرط اش قلنا؟ إكس كبر من 0. خدينا هادي بارك علينا. ماشي بالضرورة خصنا ناخدوهم بجوج. متفقين. خدينا هادي بارك علينا يعني هنا أكبر أو تساوي. سمحولي هنا خص تكون أكبر أو تساوي. واش دابا متفقين ولا لا؟ متفقين. متفقين لحد دابا فهاد ياك؟ متفقين. متفقين. ركزوا معايا دابا. عندكم هذا اش كيمثل لك هذا اش كيمثل لك هذا معادلة مستقيم. وهذا اش كتمثل لك معادلة مستقيم. ومع الشرط اش كتمثل لك نصف مستقيم. انا نشرح لكم دابا. بغينا نرسمو هاد إيكغيك كتساوي جذر مربع. نديرو بحال إيكغيك. بغينا نرسمو هاد إيكغيك كتساوي جذر مربع 3 غيكون بحال هكا مستقيم. غيكون بحال هكا مستقيم اللي هو إيكغيك كتساوي جذر مربع 3. انا بلا نقط عطيتكم مثال باش نشرح لكم. متفقين. تا بحال دابا هذا هو المستقيم تاع هذا بحيث إكس خصو يكون بوزيتيف. يعني إكس خصو يكون بوزيتيف يعني المستقيم كيفاش خصو يكون بحال من هنا مخصوش يكون لتحت. يعني التحتاني خصنا نلغيوه باش تكون إكس بوزيتيف. باش تحقق هاد الشرط هذا باش يكون إكس بوزيتيف هذا خصنا نلغيوه. متفقين. الو غاش غيولي؟ واش غيبقى مستقيم ولا غيولي نصف مستقيم؟ غيولي نصف مستقيم. نصف مستقيم. متفقين. الو شنو هي مجموعة النقط؟ مجموعة النقط هي اش؟ شنو هي او هي اتحاد. هي اتحاد نصفين مستقيمين. هذا كيتسمى مستقيم وهذا كيتسمى مستقيم. جوج بهم اش غيتسميو؟ نصفين مستقيم. هذا كيتسمى هذا مع الشرط هذا اش غيتسمى؟ نصف مستقيم. وهذا مع الشرط اش غيتسمى؟ نصف مستقيم. جوج بهم اش غيتسميو؟ نصفين مستقيم. اتحاد نصفين مستقيم. نصفين مستقيمين. اتحاد نصفين مستقيمين اللذان معادلتهما على التوالي. واش المعادلة الأولى؟ إيكغيك كتساوي جذر مربع 3 إكس بحيث إكس أكبر من أو تساوي صفر. أو شنو هي المعادلة الثانية؟ اللذان معادلتهما على التوالي. المعادلة الأولى مغنديروش أو غندير هو المعادلة الثانية. المعادلة الثانية إيكغيك كتساوي ناقص جذر مربع 3 إكس. إكس خصو يكون موجب أكبر من أو يساوي صافي. هكا عندك صحيح. واش متفقين لحد دابا في هادي ولا لا؟ اللي ما فهمناش يقول لي في الكومونطير ما فهمتش باش نعاود نشرحها لي. نتمنى وحده باش تكونوا فهمتوني في هادي. نتمنى وحده باش تكونوا فهمتوني في هادي. متفقين. دابا غندوز لكم مجموعة أخرى. غنمسح السبورة. دابا عطاك حديد مجموعة النقط بحيث l'argument de Z في جوج إي يوافق في 4 بترتيب 2 بي. ملي عطاك بحال هكا ديما هي الطريقة اللي غتولي تخدم بها. غتكتب نضع
زد تساوي 2 زد أ تساوي 2 إي. إذا لارغيومون دو زد موان، ولكن سمحوا لي خاصها ضروري تكون لنا واحد الموان، خاص ضروري تكون لنا واحد الموان. عقلوا سمحوا لي، ديما خاصها تكون هنا في لارغيومون واحد الموان. عرفتي علاش؟ حيت كلشي كيعرف فيكم لارغيومون تاع زد موان زد بي راه هي الزاوية، هذه قاعدة، الزاوية أو بين عرفتها بحال دابا هادي أ بين أو و أ بي. هذه قاعدة كتبتها لكم أنا، هذه قاعدة كتبتها لكم في الدرس تاع لارغيومون. شوفوا هذه قاعدة كتبتها لكم ملي درت معكم فقرة تاع لارغيومون. تأكدوا ولا سير طلعوا على الفيديو تأكدوا. جبت لكم لارغيومون دو زد أ موان زد بي كتساوي أو أ بي. دابا انت بغيتي تحصل على هاد الزاوية هادي، بغيتي تحصل على هاد الزاوية هادي، دابا انت بغيتي تحصل على هاد الزاوية خاص ضروري تكون في لارغيومون، خاص ضروري تكون الموان. الوغ اش غدير؟ غدير عندك هادي اش كتكتب ارغيومون دو زد موان دو اي يوافق بي على 4 اون موديلون دو بي. غتقول نضع هنا فين غتقول نضع زد بي تساوي ناقص 2 اي. إذا لارغيومون دو زد موان زد بي يوافق بي على 4 بتعني 2 بي. تافي غدير ونعلم أن لارغيومون دو زد موان زد بي اش يوافق هو الزاوية بين أو و بي إم. علاش؟ لحقاش ام لحقتها هو زد بحال بي ام، بحال باش ني بي ام متجهة، بغينا بي ام متجهة هاي هي زد ام ناقص زد بي. زد ام راه هي زد، يعني زد ناقص زد بي. زد ام ديما كتكون هي زد، يعني زد ناقص زد بي. متفقين؟ هاي زد ناقص زد هي او بي ام. واش متفقين ولا؟ شوف انا نشرح لكم دابا باش تحصل على ارغيومون ديال زد ناقص زد بي راه هي او بي ام ديما. ما تنكونش كانت هنا، ما تنكونش كان هنا زد بي ولا زد ام زد، هادي غتقلب غتولي هي ام بي. واش متفقين ولا لا؟ هادي غتقلب، فاهمين؟ دابا ردو كيف كان. متفقين؟ دابا هادي توافق هادي بترديد 2 بي، راه كتبتها لكم هادي الملخص. إذا اش غتولي؟ او بي ام توافق بي على 4 اون موديلون دو 2 بي. متفقين؟ شنو هي مجموعة النقط دابا المثالية اش غتقول؟ مجموعة النقط تصنتولي انا نشرح لكم هندسيا اش قالك دابا. شنو هي هادي؟ بغيت نشرحها لكم. هادي او كتكون هنا، هاي الزاوية او ها هي هنا. بي نديرو بحال بي جاتنا هنا مثلا، بي شحال لاحق تاع بي ناقص جو اي. بي شحال لاحق تاعها ناقص جو اي. بي لاحق تاعها ناقص جو اي. نتعاود بحال دابا هذا هو معنى ها ناقص واحد ها ناقص جو اي. هادي بي. متفقين؟ هادي او، هادي او، هاي او متجهة. متفقين؟ دابا قالك اش قالك؟ تصنتو لي قالك او و بي ام خاصها تكون تشكل لنا الزاوية بي على 4. خاصنا نقلبو على ام بحيث او و بي ام خاصها تشكل لنا زاوية بي على 4. ركزو معايا، ها بي فين غتكون ام بحيث بي ام غتشكل لنا زاوية بي على 4 مع او. فين غتكون ام بحيث بي ام غتشكل لنا زاوية بي على 4. ركزو معايا دابا شوفوا معايا. دابا شوفوا فين غتكون ام بحيث ام تشكل لنا الزاوية بي ام تشكل لنا الزاوية بي على 4 مع ام. ديرو بحال تصنتو لي دابا فين غتكون الزاوية بي على 4 مع بي ام خاصها تشكل لنا الزاوية بي على 4 مع او كي قلنا مع المتجه او. ركزوا معايا
حنا نتعاملوا اش ندير انا باش نحاول نفسر لكم. انا نتعاملوا بحال بي ماشي جات ضروري نتناقش باش نشرح لكم باش نحاول ما يمكن نبسط لكم الفكره، نبسط لكم ما يمكن الفكره. انا نشرح لكم صنتو نتعاملوا بحال بي جاتنا في الاصل. مثلا مثلا قال لك بي ام فين تكون ام بحيث بي ام غتشكل لنا زاويه بي غالب غتكون هنا في هذا المستقيم غتشكل لنا زاويه بي على 4 بي على 4 هاي بي على 4 تقدر تكون ام هنا تقدر تكون ام هنا تقدر تكون ام هنا تقدر تكون ام هنا. الا كانت ام هنا ما تشكلش لنا زاويه بي على 4 الا كانت ام هنا ما تشكلش لنا زاويه بي على 4 مع اي. ولا كانت ام هنا الا كانت ام هنا الا كانت ام هنا الا كانت ام هنا الا كانت ام هنا يعني هذا المستقيم كامل متفقين. علاش غتقول تصنتوا لي غتقول هو كي كيبان لك واش نفس المستقيم ولا المستقيم على قدو. هذا مجموعة نقط غتكتبوا منه مجموعة نقط كتبوا معايا هو نصف المستقيم. المهم انا دابا شرحت لكم، دابا انا راه قررت لكم الفكره نورمالمون ماشي هنا. متفق مجموعة نقط هو نصف مستقيم. تصنتوا لي نصف مستقيم اش نقول المفتوح. علاش غتقول مفتوح انا نشرح لكم علاش نقول مفتوح. لحقاش ام خاصها تخالف بي. دابا لو كنت كانت ام كتساوي بي اش كانت تولي اي بي بحال كانت تولي الزاويه. وهذه شحال هي لارغيمون تاع زد بي موان زد بي اللي هي لارغيمون ديال زيرو. لارغيمون ديال زيرو ما كاينش. هادشي كنقولو مفتوح يعني بي يعني ام كتخالف بي. متفقين لحقاش ام الا كانت كتساوي بي اش كتولي او بي بي. كون كانت ام كتساوي بي كتولي او بي بي. و او بي بي كيف كتشوف او بي ام راه هي لارغيمون دو زد موان زد بي. صفة عامة او ا بي هي لارغيمون دو زد بي موان زد ا. هادي قاعدة او ا بي هي لارغيمون دو زد بي موان زد ا. الوغ او بي باش تولي لارغيمون دو زد بي موان زد بي اللي هي لارغيمون دو زيرو. لارغيمون دو زيرو ما كاينش، عمدة زيرو ما كاينش. متفقين لحد دابا فهاد متفقين؟ واش متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا خاص ام تخالف بي. اصلو فين هو الاصل تاعو هو بي. اصله هو بي ويكون ولا يشكل زاوية بي على 4 ويشكل زاوية بي على 4 بي على 4 هاي زاوية بي على 4 مع المتجه او كيشكل لك زاوية بي على 4 مع المتجه او. متفقين ولا لا؟ متفقين لحد دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا انا اعتبرت بي جاتني هنا مثلا انا اعتبرتها ولكن تصنتوا لي باش نحاول نوضح لكم فكره اكثر شوف دابا بي تصنتوا لي بي نورمالمون بي عطيك باحداثيه تاع ناقص ها هو ناقص واحد ناقص يعني هي بي. متفقين فين هي هاي هي واحد اللي هي واحد. متفق اش قال لك خاصها تشكل اصل بي اصل تاعو بي. قالك بي ام يعني خاصنا نقلبو على ام بحيث تشكلنا او بي ام تشكلنا زاوية بي على 4. فين بي بي فين ام قلبو معايا ام نعتبرو بحال جدينا مثلا بلا تسنى بي ام متجه بي
ان متجهة بي ان متجهة. دابا بي ان متجهة بحيث بي و ان متجهة مع الزاوية خصها تشكل لنا بي لاربعة. ها يعدنا يعدنا متفقين. فين غتكون ان؟ ها بي عندنا فين غتكون ان باش تشكل لنا زاوية بي لاربعة. بي لاربعة كلشي كيعرف بلي كاين هنا كيعرف كلشي كيعرف بلي كتكون بي لاربعة. متفقين. بي لاربعة كلشي عارفة كاين هنا كلشي عارفة كاين في هاد المستقيم. متفقين. الوغ حنا بي ام بغينا بي ام بغينا تشكل لنا. الوغ شنو غندير؟ هاد الزاوية اي غنهبطو نديرو لها ازاحة نهبطوها لتحت بحال هكا. هاد المتجه اي هاد المتجه اي نديروها ازاحة ترونسلاسيون نهبطوها لتحت ونرسمو مستقيم بي ام ونرسمو مستقيم ونرسمو نصف مستقيم ماشي مستقيم. علاش؟ غنشرح لكم علاش تفهمتوا لي. باش تشكل لنا زاوية بي لاربعة خاصكم فين كاينه بي لاربعة اصلا في الدائرة المثلثية. راه كاينه هنا مكايناش لتحت يعني كاينه هنا. متفقين. الوغ انت الا بغيتي تشكل زاوية بي لاربعة مع الزاوية مع المتجه اي خصك دير لها ترونسلاسيون ازاحة تزيحها لتحت حقاش المتجه تقدر تزيحها متفقين. ملي زحنا دابا هاد المتجه ملي زحناها هاد الزاوية هادي راه هي هاد الزاوية هادي راه هي ام تقدر تكون هنا كي قلت لكم تقدر تكون هنا تقدر تكون هنا بحيث بي ام و او خاصهم يكونوا لك زاوية في لاربعة. متفقين. عقلوا هاد القضية. مجموعة نقط مثلا كانت نتعاونو نعطيك مثال. واش متفقين لحد دابا فهادي ولا لا؟ متفقين. دابا غندوز مثال اخر باش كلشي يفهم. غندوز مثال اخر بحالو تقريبا. بحالو عطيتكم ارغيومون دو زد موان اي يوافق بي على 3 او موديلون دو بي. ركزوا معايا. اش كتعرفوا هذه قاعده؟ غتكتب هذه القاعده في الوثيق كتقول عندي الناقص هاهي الناقص كاين كتقول الوضع زد ا كتساوي اي. اذا ارغيومون دو زد موان زد ا كتوافق بي على 3 او موديلون دو بي. هذه عوضتها في زد ا. متفقين. غتقولوا لدينا ارغيومون دو زد موان زد ا اش يساوي هي الزاوية او هنا ا بي. يعني هنا اش تكون ا ام حقاش هاد زد قلت لكم هي زد ام. هذيك ام ما كنكتبوهاش. واش كيقول لك وحدين مجموعة النقط ام زد يعني ام لحقتها زد. عقلوا في هاد السؤال هذا كيقول لك حدد مجموعة النقط حدد مجموعة النقط ام زد يعني زد هو اللحق تاعي علاش كنعوضو ام. واش متفقين معايا في هادو ولا لا؟ متفقين. يعني عندنا خص تكون نورمال وخص تكون زد ام. حنا كنكتبوها زد. هذه قاعدة كتبتها لكم هاي يعني كتبتها. ومنه على طبيعة الحال مثال ديال دو بي إلا بغيتي ديرو. متفقين. واش متفقين ولا لا؟ متفقين لحد دابا فين؟ هذه قاعدة كتبتها لكم في الحصة الفيديو السابق الفيديوهات السابقين كتبت لكم هاد الخاصية. المهم ها هي نطبق هاي درت لدينا هادي تساوي هادي ومنهم غتولي او متجهة ام متجهة اش توافق بي على 3 مثال ديال دو بي. ركزوا معايا. غترسم متجهة زد ا تساوي اي. هاي زد ا تساوي اي. فين هي زد ا تساوي هاي هذه هي زد ا يعني زد ا الحق تاعها اشني هي زد ا تساوي اي يعني النقطة ا ولات الاحداثية تاعها هو 0 1 لحقاش زد ا تساوي اي راه هي زد ا تساوي 0 زائد 1 اي يعني 0 في الراتيف في المحور الافاصيل يعني في المحور الحقيقي واحد في المحور التخيلي يعني في المحور الراتيف تاعنا هاهو. هاهي دي زد ا. كلشي فيكم ولا يعرف كيفاش يمثل زد ا. هاهي زد ا. متفقين. هاهي زد ا. قالك او فين هي او هاهي قالك او ا ام خاصهم يشكلولك زاوية بي على 4 او و ا ام او و ا ام او
و اي يو اي هاي يو. في كاين بي على 3. واش عارف بي على 3 ماشي هنا. هنا فين غتجيب بي على 3؟ الدائرة إذا اعتبرتي دائرة مثلثة هنا فين غتجيب بي على 3؟ يعني غتجينا فين غتجيب بي على 3؟ هنا فين غتجيب بي على 3؟ إلا رسمت لنا دائرة مثلثية هاد القوس فين غتجيب بي على 3؟ متفقين. ولكن هو عاطيك يو ا ان، يعني خصكم تزاون بين يو ا ان. يعني اش يوقع لها؟ غدير لها ترونسلاسيون، ازاحة، غتزيحها الفوق غتولي هنا اي يو. متفقين. ا ان قالك يو ا ان ا ان إيه تقدر تكون هنا، تقدر تكون هنا، تقدر تكون هنا، لحقاش مجموعة نقط ام زد، يعني تقدر تكون ام زد، يعني مجموعة النقط ام، يعني تقدر تكون هنا، تقدر تكون هنا، تقدر تكون هنا، تقدر تكون عاوتاني هنا، تقدر تكون عاوتاني هنا، بالحيث خاصها تشكل لك مع الزاوية او الزاوية في على 3. واش متفقين ولا لا؟ إذا تكون مجموعة النقط هي نصف مستقيم، ماشي مستقيم كبير، نصف مستقيم. مجموعة النقط هو نصف مستقيم، نصف المستقيم المفتوح. علاش درنا المفتوح؟ لحقاش ام خاصها تخالف ا عاوتاني. الا كانت ام كتساوي ا اش غتولي؟ غتولي الزاويه اش غتولي؟ غتولي الزاويه او ا. متفقين. ام الا كانت تساوي ا يعني تولي ا و ا شناهي؟ راه هي لارغيمون دو زد ا موان زد ا، هي لارغيمون دو زيرو. لارغيمون دو زيرو مكاينش، هادي خاطئة كتتعب. علاش كيديرو واحد المفتوح نصف مستقيم مفتوح؟ متفقين. اصله يعني الاصل تاعو هو ا، ويكون يعني يشكل زاوية بي على 3 مع متجهة اي. هاي متفقين لحد دابا في هادي ولا لا؟ متفقين ولا لا؟ نتمنى حد دابا تكونوا فهمتوني في هاد القضية هادي، نتمنى حد دابا تكونوا فهمتوني في هاد القضية هادي. متفقين. غندوزيكم مثال اخر بحال، غندوزيكم مثال اخر بحال، غندوزيكم مثال اخر. عطاك دابا لارغيمون دو زد يوافق بي على 4 اون موديلون دو بي. شنو هي لارغيمون دو زد؟ هي لارغيمون دو زد موان زد او، لحقاش تقدر تكون موان زد شي حاجه. الوغ هي لارغيمون دو زد موان باش تولي او ا بي موان زد او، يعني موان زد او قاعده كتدخل زد او غتوافق بي على 4 اون موديلون دو بي. شنو هي ارغيمون دو زد موان زد او؟ هاي ارغيمون دو زد موان زد او راه كتوافق ارغيمون دو زد واش كتساوي؟ كتوافق متجه او ام. هذه قاعده خاصكم تكونوا حافظينها، تكون حافظ لارغيمون دو زد هي او ام، تكون حافظها. لارغيمون دو زد هي او ام، هذه قاعده. لارغيمون دو زد كتساوي او ام، خاصكم تكونوا حافظينها، حافظينها ما حافظينها. متفقين. الوغ اش تولي؟ غتولي او ام كتوافق بي على 4 او موديلون دو بي. اشنو هي مجموعة النقط الموصلة؟ مجموعة النقط كذلك غتقول هي نصف مستقيم المفتوح، المستقيم المفتوح أصله النقطة أو ويكون ويشكل زاوية بي على 4 مع المتجه يشكل لك زاوية بي على 4 مع المتجه بحال كيف شرحنا. متفقين.
نتسنى واحد دابا تكونوا فهمتوني في هاد القضيه هادي، ديما نتسنى واحد دابا تكونوا فهمتوني في هاد القضيه هادي. بمسح الصبور باش ندوز لكم مثال اخر بحالو تقريبا. راكم هاكا عقلوا سمحوا لي، هاد لارغيومون دو زيد كتوافق فعل 4 مثال دي دو بي. هذا المثال هذا اللي درنا دابا اللي وصلنا ل U والمتجه او ام كتوافق فعل 4 مثال دي دو بي. كاين اللي غيقول مجموعة نقط هو المنصف الأول، هو المنصف الأول يعني المستقيم ديال المعادلة إيكغيك كتساوي إكس هنا. لحقاش دابا بحال اعتبرتي دائرة مثلثية هي باش تشكل لك زاوية فعل 4. اعتبرتي دائرة مثلثية رسمتيها بالبركار، رسمتي دائرة بالبركار، دائرة مثلثية شعاع واحد، غتلقى هاد الزاوية أو هذا غيشكل لك هاد أو ام تقدر تكون هنا، تقدر تكون هنا، تقدر تكون هنا، تقدر تكون هنا، باش تشكل لك زاوية فعل 4. غتلاحظ المستقيم كيكون منصف الأول. لاحظوا شوف نتوما رسموا دائرة مثلثية بالبركار، رسموا معلم متشابه، حطوا الزاوية فعل 4 ورسموا مستقيم. داك المستقيم غتلاحظوه كيمثل لك المنصف الأول، يعني المستقيم ديال المعادلة إيكغيك كيساوي إكس. كاين شي سلسلات ولا كاين شي أساتذة كيقولوا مجموعة النقط هنا هو المستقيم ديال المعادلة إيكغيك كتساوي إكس. بحال متفقين ولا لا؟ متفقين. المهم أنا درت لكم جميع الحالات، ركزوا معايا. دابا عطاك لارغيومون دو زيد عاوتاني موان زيد بي يوافق بي على 6 بترديد دو بي. عطاك موان جوج، سمحولي ناقص جوج، كاين ناقص ياك كاين 10 تكون ولا ليكن زد بي يساوي 2. إذا غيولي لارغيومون دو زد موان زد بي يوافق بي على 6 أو موديلون دو بي. شنو معايا مزيان؟ مدرت حدا بوالو، درتيه ومدرت والو. شوف عوضت بزيرو. لارغيومون دو زد موان زد بي هي أو متجهة، بي ام متجهة كيف قلت لكم ويلا ديما. هاد الزام هاد الام اللحق تاعها هو الزد، زد ناقص زد بي هي بي ام توافق بي على 6 بترديد دو بي. يعني شنو مجموعة نقط في الحال؟ هي نصف المستقيم كذلك المفتوح أصله بي ويكون زاوية بي على 6 مع المتجهة أو. نفس هذا اللي غتقول. متفقين ولا لا؟ متفقين. هادي خصكم تكونوا حافظين، حفظتوه. متفقين. دابا غندوز لكم واحد المثال تاني. عطاك ديك حد مجموعة النقط بحيث مايل. عطاك زد ناقص جوج إي كيساوي زد ناقص 4. وعطاك هنا لارغيمون دو زد موان إي يوافق بي على 3 أو موديلون دو بي. ركزوا معايا مزيان. اش غتقول؟ غدير نضع ا زد نضع ا شحال زد ا. اش غدير في زد ا؟ هو جوج اي غتعاود تكون ناقص، هو زد بي هو 4، هو زد سي هو اي. اذا اش غتولي؟ غتولي النجمة غتولي معيار زد ناقص زد ا يساوي معيار زد ناقص زد بي. هذا اش تولي؟ لارغيمون دو زد موان زد سي يساوي يوافق بي على 3 أو موديلون دو بي. هذه قلت لكم هذيك مجموعة النقط هذه نذكركم بها، لا وعدي وسعدي راه كيتخادم معكم في الفيديوهات السابقة. نذكركم بهذه قلت لكم ملي يكون عندكم معيار زد ناقص زد ا كيساوي الموديل ديال زد ناقص زد بي. الموديل هو المعيار، يعني ا ام
مسافة أ كتساوي مسافة بي إم. هنا مجموعة نقط هو واسط القطعة أ بي. مجموعة نقط هو واسط القطعة أ بي. عندنا جات كتب غنكتبو هنا هي أ إم كتساوي بي إم. هذا تحسبوها. وهاد الارجيومون دو زد موان زد سي شحال كتساوي؟ ارجيومون هاي تكتبو في الوسط زد موان زد سي راه هي متجهة أو سي إم. راه هي متجهة أو سي إم. فوق شابو، فوق دير خط ولا دير شابو باش يعرفو الأستاذ باش يعرفها الزاوية. يعني أو سي إم شابو يوافق بي على 3 وموديلون دو بي. صافي. المثال من هنا هادي عارفة مجموعة النقط تاعها هي وسط القطع أ بي. هادي شنو هي مجموعة النقط؟ قلتلك هو نصف، عاوتاني قبيله خدمت معاكم هو نصف المستقيم المفتوح أصله النقطة سي هو باش يكون زاوية بي على 3 مع المتجه أو. ألوغ شنو نقولو مجموعة النقط هي اتحاد، لقاش عندك هادي أو هادي اتحاد واسط. هادي واسط القطعة أ بي اتحاد واسط القطعة أ بي و المستقيم المفتوح أصله سي ويكون زاوية هاي بي على 3 مع المتجهة أو. هاي متفقين لحد دابا في هادي ولا لا؟ عقلو على هادشي، عقلو على هادي، عقلو على هادي. متفقين؟ دابا سمحولي نمسح السبورة. عقلو على قبل هادي، عقلو على قبل هادي. انا نزيدكم مثال اخير فيه تصنتو ليه. عطاك دابا لارغيمون دو زد بار موان زان موان دو اي يوافق بي على 3 أو موديلون دو بي. عندنا كاينه زد بار ياك كتقول عندي دابا زد بار، كتقول لنا خاص ضروري تكون لارغيمون زد موان زد شي حاجه. يعني باش نعمل بالناقص يعني هي لارغيمون دو زد بار موان زان بلوس دو اي. هاي عملت بالناقص زاد القوس يوافق بي على 3 أو موديلون دو زد بي. تاقي كتقول دابا هادي بار هنا في كاينه بار تاقي كتقول نطبق واحد القاعدة لارغيمون دو زد بار راه هو موان ارغيمون دو زد. هادي قاعدة خاص تكونو حافظينها. لارغيمون دو زد بار هو موان ارغيمون دو زد. يعني هادي خصني نردها بار إلا بغا يكون الكل بار. يعني هادي خصني نردها بار يعني هي لارغيمون دو زد بار موان ان موان دو اي. هاهي بار رديتها بار يوافق بي على 3 أو موديلون دو بي. يعني تردي دو بي. هاي رديتها بار شتيت هادي رديتها بار. واحد ناقص اي بار هي واحد زائد اي. متفقين؟ عندك قاعدة دي زد ناقص زد بار زد بار ناقص زد بار هاهي زد ناقص زد بجوج بار. يعني باش تولي لارغيمون دو زد موان زان موان دو اي بجوج بار. هاهي بجوج بار يوافق بي على 3 بالترديد دو بي. هادي شنرد موان لارغيمون دو زد. يعني هادي غتولي موان لارغيمون دو زد موان زان موان دو اي اش توافق بي على 3 أو موديلون دو بي. هاد الموان هادي غتسافر للطرف الآخر غتولي ارغيمون دو زد موان زان موان دو اي غتولي توافق موان بي على 3 أو موديلون دو بي. هاهي متفقين؟ ملي وصلنا لهاد باش نقولو نضع زد أ يوافق 1 ناقص 2 إي. إذن
نمسح هادي باش نكمل لكم. اذا هادي اش تولي argument de z moins za يوافق moins b على 3 بترديد دو بي. متفقين؟ هاد زد موان زد ا لارغيمون زد موان زد ا كاين قويله هي يو ا ام متجهه يوافق موان بي على 3 اون موديلون دو بي. هاي اذا مجموعه النقط عندك هذيك شناهي؟ هو نصف المستقيم المفتوح. عندنا المفتوح لحقاش ام خاصها تخالف ا، لحقاش ام الا كانت تساوي ا غتولي يو ا. متفقين؟ و يو ا يعني يولي هو لارغيمون دو زد ا موان زد ا، يعني هو لارغيمون دو زيرو. لارغيمون دو زيرو مكاينش، هادي اصلا خاصها، هادي اصلا مكايناش، يعني ام خاصها تخالف ا اوبليغاتوار. يعني غيولي هو نصف مستقيم المفتوح اصله ا ويكون، يعني هو يشكل زاوية موان بي على 3 مع المتجهة يو. عقلوا على هاد القضية، كيجيو مجموعة النقط هو نصف المستقيم المفتوح أصله أ ويكون ويشكل زاوية موان بي على 3 مع المتجهة يو. متفقين؟ دابا حنا اكتفينا دابا من هاد الفقرة ديال مجموعة النقط.